bak geline, kına yakmış eline, bir şey deme geline, küser gider eline, kınalıdır kapısı, kendi melek yapısı, gelin kınan kutlu olsun, dilin tatlı olsun. Geline bak geline, kına yakmış eline. Ma şa Allahu eline. Cemalukı ile Yusuf. Küser gider eline. Ma şa Allah. Kınalıdır kapısı. شكرا لكم على مساعدتكم، أنا ممتنة لكم، لن أوفيكم حقكم. نحن من البداية أحببناك كثيرا، من الآن فصاعدا سوف تكونين أختنا وسنعيش سويا، سنستقبل الربيع معا ونودع الشتاء معا إن شاء الله. إن شاء الله. من بعد اليوم سأحيك السجاد كما تفعلون في مشغلكم وسأنتظر زوجي. وسنتشارك أحزاننا وأفراحنا معا. أدامك الله. Gelin kınan kutlu olsun, dirliğin tatlı olsun. Geline bak geline, kına yakmış eline. Hati yedek. Bir şey deme geline. Hati. Küser gider eline. Kınalıdır لا تخافي. Kapısı. هذه حناء نحرقها ونضعها على أيدي نسائنا. هذه هي عاداتنا. نفعلها كدليل على زواج العروس. kendi melek yapısı, gelin kınan kutlu olsun, بسم الله الرحمن الرحيم. الحنة تعجن بالمحبة والاحترام والمسامحة والإخلاص للزوج. kınalıdır kapısı, kendi melek yapısı. Gelin kınan kutlu olsun, dilin tatlı olsun. نحن نضعها في أيدينا، لكن معناها يصل إلى قلبنا. Gelin kınan kutlu olsun, dilin tatlı olsun. Geline bak geline. كأنني أشعر برغبة بالبكاء، لا أعلم السبب، لكني أشعر بالفرح وبالحزن أيضا. من شدة فرحنا نبكي أحيانا، كوني مطمئنة، لقد أصبحت واحدة منا، لهذا السبب أنت تشعرين مثلنا. ليكن منزلك مباركا وليكن مليئا بسلام. بارك الله حنتك. آمين. آمين. وليبعد الله عنك أعين الحسد والكلام القاسي، وليبعد عنك كل البلاء والمصائب، وليرزقك الله كثرة الأولاد ليستمر نسبكم للأبد يا ابنتي. ابنتي حليمة سأضعها أمي. ليكن الفرح عنوان زواجك، وليبتعد عنك الحزن، وليرى كل من ينظر إليك طيبة قلبك. ليبارك الله في زواجك يا ابنتي. سيحرس هذا عنقك.
وليكن كلامك حلوا كالعسل. لتبارك هذه يدك ولتكن نفسك مرتاحة. من حسن حظي أني عرفتكم، أريد أن أتعلم كل شيء بخصوص عاداتكم، كل شيء. مامسي، بعد الآن سيكون زوجك وصديقك، سيعلمك كل شيء يعرفه، وأنت كوني طالبة جيدة عنده. هيا ابنتي، لقد حان الوقت. بسم الله. يا الله، تعالي.